اهلا وسهلا فيكم ب offside يا ريس. اليوم حلقة استثنائية مع لؤي وهادي، او هادي ولؤي. بتزعلوا كيف؟ لا لا، ما بيأثر، ما بيأثر. بس انا اكبر منه بس. لكن انا لؤي وهادي. عيد الحلقه. لؤي وهادي من ال founders تبع offside، تبع sorry، Beirut Sports Community، BSC. الي الشرف اني تعرفت عليهم تقريبا سنة لورا. تعرفت عليهم من ال community. رح نحكي شوي عن ال community، رح نحكي شوي عنك انت وهادي. حسب الوقت كيف بيناسبنا رح نعمل شوي challenges، ان كانوا football او questions. Okay، ready؟ Ready. So chapter 1، لؤي وهادي. كل ما نجي هرا قول لي. Okay، so chapter 1، لؤي رح اسالك اسئلة انت وهادي، مرة منك مرة منه او حسب كيف بيسائب السؤال، و answer as normal as possible. Okay. Okay، لؤي، عرفني شوي عن حالك بعيد عن BSC. بعيد عن BSC. نسي كأن نسي ال BSC، انت كلؤي حسن. هلا كلؤي بحب اعمل sport كتير. كنت دارس مهندس. مهندس شو؟ مهندس ميكانيك، mechanical. Nice. Okay. واشتغلت تقريبا 5 سنين بشيء بيشبهها بس مش هو. Okay. وتركنا الشغل بهالشركة وأسسنا BSC، بس ما لازم نجيب سيرة BSC هلا. وبحب ال challenges كثير، يعني انا وهادي مثلا بنلعب sport دائما سوا. بحب الرياضة. Okay، so انت هلا وقفت نهائيا شيء شغل غير ال sport ولا بعدك في عندك شغلك؟ هلا بشتغل شوي بال social media marketing. Okay. بس كمان بال sport، بال fitness industry بنشتغل. Okay، alright. إيه. Okay، وهادي كمان خبرني شوي عن حالك، او aside from BS. هي الفكرة انه نحن BSC ما فينا كثير نبعد عنها لانه كثير بتشبهنا. نحن عم نعمل شيء شو بنعمله ب our daily life، فكل حياتنا يعني sports وهيدا، بس بنفس الوقت اكيد عم نظبط ال career تاعولنا، نشتغل ب domain اللي درسناه بالجامعة اللي هو economics. انت دارس economics، okay. إيه. و so family time نعطيها كمان. Alright. هادي رح ضل مع السؤال معك، اذا بدك توصف حالك او تخلي الناس يوصفوك بصفة واحدة، شو هي؟ Honest. Honest. ولؤي؟ Sorry، نحن صار عندنا عطل تقني بثالث مايك، مشان هيك عم بنقلوا عم نبدل مايكات. ببدلوا الشباب مايكات. لؤي، انت شو بتتوقع الناس، اغلبية الناس يوصفوك؟ Caring. Caring. بس انه ايه بهتم. Okay، good. هادي عم بهز براسه. لا، بوافق. Okay، واذا انت بدك توصف لؤي بكلمه؟ Hard worker. Hard worker. لؤي؟ نيقة نيقة. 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 Okay، نيقة as in nagging ولا نيقة انه perfectionist؟ مش perfectionist، بس انا برايي انا كتير loose اكثر منه. Okay. يعني انا loose كتير، هو كتير انه لازم تكون الثانية هيدي لازم تكون شكلها غير. انا انه خلص ماشي. انت بتمشيها، هو لا. ايه. بضل حاطط راسه فيها ليصير. Okay، هلا بدي اسالكم سؤال فيكم تجاوبوا عليه مع بعض او حدا منكم يجاوب على السؤال. انتوا قد ايه لكم تعرفوا بعض؟ نعرف بعض تقريبا من اكثر من 10 سنين، بس ال relationship تاعتنا it was developed across all the years، يعني from school من 2012. اوف. إيه، كنا بنلعب football بالمدرسة سوا، بس ما كنا رفقة، نعرف بعض بس. يعني BSC اكثر قربتكم ولا؟ لا، ما قبل؟ BSC قبل تقربنا اكثر بكثير. خلصنا مدرسة، رجعنا التقينا بالجامعة، كمان صرنا أقرب شوي بالجامعة، كمان كرمال مال ال football وهيك. بعدين صرنا نستكشف إنه اثنيناتنا we are very competitive، فصرنا نلعب، صرنا we started competing in everything تفكر فيه. شو ما يطلع يعني قدامكم. مثلا مين بيزيح أسرع مثلا. فصرنا شوي نتقرب من بعض إنه ك sports، من بال sports. So you developed your relation، اذا بدكم friendship relation من قبل، وسبور زادها، وب SC بعد قواها اكثر واكثر. ليك قبل ب SC، لا حتى قبل ب SC كنا نفس بعد ب SC. ايه okay. كنا يعني across the years بعد الجامعة كمان صرنا خلص صرنا رفقه اكثر من sports، يعني صرنا نظهر سوا هيك. وب SC it was حتى plus، يعني it was انا يعني on the side. on the side، okay. بس في شغله يعني كنت okay شوفه لهادي تقريبا مرة بالجمعة، يمكن التقى على ال weekend، هو بحب يجرب مطاعم، يعني بيقول لي خلينا نجرب هذا المطعم الجديد، خلوني اجرب معكم. ايه، ودائما مثلا بيركب يا match football بيقول لهم ليك رايحين مع الشباب نلعب football، تعا بيجي. بس مثلا هلا فكرت فيها من كم يوم انه انا صار لي مثلا صار لنا سنة سوا ب SC، صار لي سنة عم بحكيك اليوم، ويعني قليل الناس اللي بحكي معهم كل يوم. اخر مرة اكيد بالنهاية اذا انت ما بدك تيجي تفكر في، اذا بدك تيجي تفكر فيها، هادي منه بس رفيقك، هلا صار في your business partner. صح. وكتير مهمة هلا aside from football و everything. انا شوي بعيد عنكم شوي بالعمر. مش كثير على فكرة. انه عمرك 34. انا 30. okay، بغض النظر بس جماعة الجاي. انا بعد شهرين بصير 34. عن جد انتبهوا على صداقتكم. صعب كتير تخربها business اذا it's rigid relation friendship، بس انتبهوا عن جد انه انتم اشخاص انا بشوفكم الي سنة تقريبا، وبشوف كيف تتعاملوا مع بعض وكيف انتم اصحاب مع بعض واخوه وكل شيء. بعرف ال business sometimes can be، sorry على الكلمة، a bitch، بس انه I think انتم you can handle that. صح. لا انا يعني هلا عن جديد بعد ما بلش اشتغل صرت عم منتبه مع مين ببلش شغل. يعني مثلا بقول له انه بيخطر على بالي شغله، مثلا بقول له ما بدي اشتغل مع هيدا لانه ما بدي يصير شيء غلط. صح. انه ما بدي اخسر، ما بدي اخسر هذا الشغل. يعني حيتاثر حتى لو انه هي okay اعتبر انه بدي اشتغل على projet صغير مع هذا الشخص، ما زبط هال projet حتتاثر شوي. اكيد اكيد 100%. حدا منكم كان متوقع اكثر من الثاني انه BSC معقول ما تنجح؟ ليك انا كثير بتوقع كنت انه تنجح، وضليتني كنت تتوقع انه تنجح، انه تنجح. يعني انا اكثر واحد كنت عم خانق انه تضلها ماشية، حتى لو كذا شخص يعني بيقول لي وقف، بيي كان عم بيقول لي وقف. وهادي لا لؤي اكثر مني بكثير، he's very optimistic بهذا الموضوع. انت كنت انه مش متوقع تفشل، بس انه عادي تفشل. لا ما مش متوقع تفشل، بس انه روق روق، بس هو محمس زيادة، وهذا ساعدنا كثير هذا الحماس. اكيد اكيد حماس زيادة. so انا بدي اقول لكم برافو على BSC. انا يعني ما بعرف اذا انتم بتعرفوا، بس ما بعرف اذا الكل بيعرف انه انا بيجي من جونيه على الجناح لالعب ب BSC، وفي كتير حوالي اصحاب وكذا بيلعبوا، بروح بلعب معهم اوقات، بس ال community اللي موجودة هون، الاشخاص اللي موجودين هون بخلوك تنزل. يعني نحن انفقسنا كتير ايام الحرب انه ما كان فينا ننزل. ما رح اقول لك فت ب depression، انا لا ضليت اركض اعمل كذا، بس الحماس اللي كان عندي اياه هيك راح. انه بالنسبة لي انا football هو كل شيء، يعني تقلي football مكسورة اجرك او تروح تركض وانت نشيط، بقول لك football انا مكسورة اجري. so thank you لكم على هال community الحلوة، وان شاء الله ايه بيشرفنا يعني انه نسمع هذا الشيء. انا هيدا من احلى اشياء بسمعهم، يعني it's like music to my ears. إيه. بس اسمع حدا عم بيعطي هيدا ال feedback كثير بنبسط، و انه this is everything I'm working for. ايه it's a community بالنهاية، انت ما عم تخلق academy. ايه. انت عم تخلق academy، مش ما بيهمك، بس انه في relation، في relationship. ايه، بينما community relation مع العالم، academy it's a business relation اكثر، وراح توصل هاللاعب لمحلات معينة يمكن، وبكره بعد سنة سنتين ثلاثة تنساه. بينما ال community رح يضل في عندك هالرفقه، هالاصحاب، هال relation بين هول العالم اللي عم بيجوا يلعبوا معك. ايه، ال academy it's كثير اكثر focused on performance. صح. نحن it's focused on human relation، ال connections اللي عم بيصيروا في الملعب. عم ننتبه انه ال value اللي عم نعطيه is value of community, value of connection, human relationships. okay. طيب، هيدي اول part كانت معنا اليوم. رح ننتقل ل chapter 2 اللي هو more about BSC من جوا، انفا من جوا، من جوا لل BSC. so خليكم معنا ل chapter 2. okay، so chapter شو لؤي؟ chapter شو؟ chapter 2. لؤي، مين اول شخص قال خلينا نبلش؟ انا اكيد. انت. إيه. okay، رح كفي معك كمان وبنرجع ننقل لعند إيه. هادي. شو كان الهدف الحقيقي من المشروع؟ الهدف الحقيقي الاولي كان انه طلع مصاري. لا اكيد. اكيد لا. مش هيك. بعد. الهدف الحقيقي الاول كان انه خلينا نتمرن ككبار. كنت انا مفكرها بالنسبة لإلي ان احنا كيف بلشت، نزلنا مرة تمرنا على البحر، رتة الشباب اللي بنلعب فيها football، نزلنا تمرنا على البحر. انا هون انه كثير انبسطنا عن جد، انه ليش ما في هيك شيء تاني عن جد نتمرن. صح. فتخيلت على حالي انا عم بتمرن بهالعمر، قلت خلينا نجرب نشوف، نحط على ال social media ونشوف مين بيجي، واجا ناس وانبسطت العالم وكفينا. انا اصلا من ورا ال social media سمعت وحكيتكم على الانستغرام وقتها، وكانت مرتي دفشتني انه نروح نزال. كان لي 2.5 3 تقريبا مش داقر طابة باجري هالقد. wow. ايه، وكنت روح اركض وكذا، روح اركض جمعتين ثلاثة ازهق، ارجع اقعد بالبيت. انا ال career تبعي بال football تلخبطت كتير. كنت وبتروق كل humbleness اللي موجودة بالعالم، حتى كنت one of، مش رح اقول لك the best، بس one of the greatest player بعمري. كانت تكسير اجري وكواحله وظهري. هي الاصابات ما خلتك توصل. ليك ايه. إيه. عن جد مش ما خلتني اوصل، بس خلص تكسرك بمحل إيه. محلات، وبس وزنك يصير أكيد. يتخطى ال limit تبعه، مشكلة كبيرة. يمكن ما كنت رح اقول لك رح اوصل للعالمية، لا، بس انه بعرف حالي كنت رح اوصل. هادي اول مرة سمعت بالفكرة، شو كانت ردة فعلك؟ الفكرة كانت بتضحك، يعني كيف صارت على فكرة، لأنه ما بعرف إذا مخبرينك إياها قبل. لا. كنا قاعدين عم ناكل، كنا قاعدين عم نتعشى، قلت له ليك في فكرة براسي. قال لي أنا عندي فكرة بدي أخبرك. قلت له روق خليني أحكي بالأول. اثنيناتكم عم تفكروا بنفس الفكرة. ترجع بتخبرني أنت. قلت له ليك عم بلعب بادل، في عالم كتير بدها تلعب بادل بس ما عم تلاقي عالم، فعم فكر أعمل هيك community padel، شو اسمه هيك، بصير أنا I manage it و I matches العالم مثل بعض وبمرنهم بصير. قال لي أنا عم فكر هيك أعمل هيك بال football، بس ما هيك كمل فكرته. okay. يعني أنا بلشت فيها بالبادل، قال لي ليك أنا بدي أعمل هيك بال football، كمل هيدا سوا. nice. قلت له أوف عن جد كثير منيحة، إيه لا أكيد فوت فيها. وأنا ما كنت معه، يعني كان على أساس هو بده يفوت فيها لحاله، ورجعت أنا قلنا كنا شوي صرنا مبلشين، يعني صارت نكزة advanced stage بعد ما عملنا launch، عشان هيك ما قدر دغري يفوت معنا فيها. okay. فما كانت شوي معقدة، بس قلعنا رجعنا، رجع فات معنا هادي. شو كان أكبر خوف عندك يا من هيدي step؟ أي step؟ إنه تبلش؟ لا ما صفر، ما في. أنا ما بخاف. okay. من هيك قصص، يعني في كتير قصص بالحياة تانية بفكر فيهم. أهم. Stress about to stress about it 100%. شو أكتر موقف ما بتنسوه؟ حدا منكم يجاوب. بين بعض؟ موقف لا هلا بأسي. عم نحكي بأسي. أكتر موقف ما بتنساه. بنساه. event، موقف، شيء صار بالملعب. ايه انا في عندي موقف اللي هو كنا عاملين نبلش اول نهار basketball، كان في شي 20 او 22 شخص جايين. اوف. انا red cross عندي، red cross، انه خط احمر عندي، red flag عندي هو انه خط احمر، انه ما يكون ال client مبسوط. فالملعب اللي كنا حاجزين فيه، قالوا لنا على 7:30 ببلش ال training تاعولكم. فاجوا ال 22 شخص، فاول مرة عم يشوفوا شو هو هذا الشيء الجديد ببيروت. ف لا قدرنا ناخذ الملعب لل 8:15، فكان في 45 minutes ناطرين، وانا عم بطلع بوجوههم، عالم جاية من علي، عالم جاي كمان من جونية، عالم جاي من صيدا، كلهم بده يعرفوا شو هيدا الشيء اللي بدنا نتمرن نحن ككبار وهيك. ونطروا 45 minutes. هذا كانت was a bad first impression يعني، فانا هون ما بنسى هذا النهار. okay، خلي معك المايك. اول مرة حسيتوا انه BSC بلشت تنعرف، شو كان احساسكم؟ انه صرت تشوف حدا جاي من جوني وحدا جاي من علاي وحدا جاي من شمال وجنوب، انه محلات بعيدة عن ال community او الجناح او whatever وين ما كانت. شو حسيت انه بس شفت انه هالقد وصل ال reach تبعولها او ال impact؟ لا، انا مش قصة reach اللي اكثر شيء اثر فيي. اكثر شيء اثر فيه لما الناس صارت تجيب اصحابها. يعني هيدا ال organic reach، هيدا اللي كتير هذا ايه اثرت فيه، 100%. انه هيدا جاب رفيقه، هيدا جاب رفيقه، وصاروا تلاتتهم هون مثلا. وين شايفين BSC بعد 3 سنين؟ إن شاء الله we're gonna try to maintain it as much as possible. We're gonna try to add sessions أكتر. Try to add new sports. في عنا 3 to 4 sports حاطينهم براسنا، بس ما في وقت، يعني ما عنا وقت to add them. إذا عم تحكي عندك football و basket و padel، عم نحكي volley، و volley. tennis، Muay Thai. لا ايه اكيد حلوة، بس ايه بدك وقت. بدك وقت. بدك وقت. هي ال time consuming مأزم. صح، وال challenge انه نحن كيف نجحنا، ليش نجحنا؟ انه هلا حيلا حدا في يعمل اللي نحن، صح. في يفتح اللي نحن، بس هي اذا انه وجودنا بالملعب او ال relationship مع مع العالم. العالم هي اللي عم تنجحها، فانت بدك تكون موجود. صح. ما فيني افتح session انا واقول وتبعت تجيب coach. صح. هاي هي 100%. ال challenge. صح. كمان في ال authenticity كثير، تكون authentic، تكون حقيقي. يعني نحن بالملعب we're real، يعني بنحكي معك كانك اصحابنا، بنحكي معك كانك انسان حقيقي، ما بتصنع على حدا. انا ماني انسان حقيقي. يعني ولا مرة بعتبر الشخص اللي قدامي انه client وبدي انتبه شو بقول قدامه. صح. لا، بحكيه كانه كانسان، كرفيق، ككل الوقت. يعني اذا صار، اذا عملت انا غلطت بشيء، انا دائما very honest، ايه انا غلطت معك، sorry، بدك هي ال honesty كثير مهمة. Honesty كثير مهمة، بتوديك محلات كثير. يعني قول له للشخص انت مزعوج منه، احسن ما تقول له ايه ما عليه وما عليه، بعدين طجهم اياهم كلهم. من اصغر الاشياء دائما انا. صح. Full. هاي ضرورية. صح. شو اكبر غلطه عملتوها؟ ب BSC؟ ايه، مش اكبر غلطه بتندم عليها، تقول يا ريت عملت هيك بدل هيك. يمكن مش غلطه، شيء بتحسن فيه، لا اذا ما عم تلاقي غلطه مثلا. هيك ال logo وال graphic design كثير استعجلنا فيها. انه ما ما بدك تاخذ وقتك، ما اخذنا وقتنا فيها وقتها ومشينا، ضلينا ماشيين ضلينا ماشيين. بس coming soon. في تغيير. هو شو رح يصير فيها؟ هول season 1. Season 1. Season 2 بيرجع شيء جديد. نفس الاسم. نفس الاسم اكيد. لا ما راح يتغير الاسم، لا اكيد. Logo okay، بتحط لي صورتي على ال logo. Okay، هادي بده يضطر يغادرنا. استاذن. Thank you هادي لوجودك. واللي عم تعمله كثير حلو، وان شاء الله ان شاء الله. انا عن جد اول فترة عملت هيك، رجعت نزلت نزله قوية، رجعت عليت شوي، بس هيدا الشغل بس ما فيك. ايه قبل ما تفل فيك تلحق. انا كان حاطط انه هادي يسالني سؤالين ولا اي سؤالين، على الاقل لحق سالني سؤال من السؤالين. شو كان الاسئلة؟ اول سؤال تذكرته، بس هذاك كان interesting اكثر. ايه، انت وصغير كان بتشوف حالك انه معقول يكون شغلك بس football player؟ انا وصغير قد ايه صغير قصدك؟ عم نحكي 10 ل 15 سنة. امتى مات الحلم؟ امتى مات الحلم؟ بس مات بيي. مات الحلم نهائيا. وهون بلشت انا بلعب football عمري تقريبا 7 سنين 8، بلشت basket. انا بلشت basket، غرامي basket. كان بيي كان برابطه المشجعين تبع الحكمة، نحضر كل متوشة الحكمة basket، اذا ربحوا ما نروح على المدرسة ننزل على الاشرفيه. كان عندنا شغف اسمه حكمه، او اذا بدك basket، والحكمة زيادة عن غيره. بلشت basket بالاول، وبعدين انا نقلت على ال football من ورا كذا factor قايل عنهم بالبودكاست تبعي. من العمر يعني 11 سنة او 12 كنت خلص نقلت football، تمرين كل يوم، ركض كل يوم، تمرين مع الاكبر مني مع الاصغر مني، ما تركت فئة عمرية ما تمرنت معها بالنادي، باهلي صربا، وين ما كان. توفى بيي متت انا هيك. هو كان اللي شجعني كتير وهي حمسني. صرت انصح، وزني صار يزيد، رجعت عملت له regulating، رجعت شوي شوي كسرت كواحله. في كان transition كتير كبيرة. فتت بمجال التمرين اكثر وضليت العب بس يعني مع اصحابي tournaments هيك بين بعض، بس انه رحت كفيت مع حطيت براسي انه بدي اروح نادي، خلص شلتها من راسي نهائيا. so مات الحلم بوقتها. thank you هادي و thank you على السؤال، واحنا كان لنا شرف نستضيفك عنا. مرة الجاي بركي بنكون ظبطنا كل شيء اكثر، نرجع بنظبطها اكثر. thank you لك و good luck BSC. thank you استاذ لؤي. انا معك بعد. هيك بلشنا بقصة الاسئلة، هات لنكفي. ايه. chapter 3 كان لازم نبلشوا نحن questions من هادي already سالني واحد. لؤي عندك اثنين لإلي؟ ايه عندي. عندك سؤال؟ اول سؤال. اول شيء حاعمل intro للسؤال اذا بدك. في intro، يلا. معروف لبنان قد ايه في طائفية. صح. هيدا الشيء واضح لقدامنا كلنا، وبال football موجودة كثير. اول مرة واجهتها مش علي كانت الطائفية، كانت على حدا عم يخبرني شيء. okay. عم بلعب football صوب المنصوريه تقريبا. okay. اول مرة مع شباب group جديد ما كتير صحبه معهم، مسيحية. كان اول مرة بطلع بلعب معهم هذا ال group. بقرب شوي بس كرمال تيصيبك مزبوط هلا ما صرت لحالك. فشفت واحد كثير لعيب. okay. سالته شو وين بتلعب؟ قال لي بلعب فوتسال مش football. قلت له ليه؟ قال لي ال football مش لإلنا. هو مسيحي؟ مسيحي. okay. قال لي ال football مش لإلنا. استغربت يعني، كنت ما فهمت شو قصده. قلت له شو قصدك؟ قال لي انه ال football للاسلام. قالها هيك بهالطريقة، فانا انه كانت عن جد اول مرة تفاجأت، ضليتني على فترة عم فكر بالموضوع، وبعدنا هلا ما بنساها يعني. فانت جيت مرة على session، من اول كم session قلت لي انا كان اول مرة بيكون عندي اصحاب بهالميله من لبنان، من هالميله يعني ببيروت. مزبوط. فكمان علمت معي انه قد ايه في فرق يعني بالشيء اللي قال لك اياه هو والشيء اللي قلته انا، الشيء اللي انتم قلتوه فيه common ground يعني. صح. فانت بالنسبة لك السؤال هو بالنسبة لك يعني كيف الطائفية بتفصل العالم عن بعض بال football، كيف بنفس الوقت بتجمع العالم بمحل تاني؟ يعني هي بتجمع كتير ناس سوا، بس ليش بلبنان مثلا ما عم تجمعهم على ال football؟ وليش لهيدا يقول هيدا ال comment بالذات؟ عرفت قصدي؟ انه ال football مش لنا، هي للكل. ال football في ملاعب football بكل لبنان، بس ليش تا يطلع هيك comment مثلا؟ رح اقول لك ليش. احنا مشكلتنا بلبنان منا طائفية، مشكلتك بلبنان هي السياسة. السياسة اللي عم بتفرق الطوائف. صح. يعني رح اعطيك example صغير وبجاوبك على السؤال. World Cup، عم نحضر World Cup كلنا، عم نشوف عالم من بلدان معينة، عالم من بلدان مسلمة مع عالم من بلدان مسيحية مع عالم من بلدان لا هيك ولا هيك. قد عم بيكون sport جمعهم بالملعب، قاعدين بنفس ال stadium، قاعدين بنفس ال row حد بعض، عم بيتشاركوا الربح، عم بيتشاركوا خسارة. قد ايه حلوة هيدي الشغلة. يعني ما بعرف انا، هذا هدف ال football، هيدا ال sport كله بغض النظر football. نحن بنلعب football 100%. بس انا ما بعرف، حاسالك انا هالسؤال وارجع بكفي لك بجوابي. ام في غيري انا مسيحي عندك بال BSC؟ يا انا يا في حدا يا ما بعتقد. هلا ليك بنلعب بجديده. بلعب جديدة. okay، بنلعب جديدة، فنحن بهديك المنطقة، انه عرفت كيف؟ في منطقة بالمنطقة عندنا، ايه 100%. هو لبنان هيك لبنان يعني. لبنان تعودنا عليه من زمان هيك. بس هلا خلي يصير حيلا شغله مشكلة. اذا انت رحت لعندي على جونيه، انا ما رح اقول لك روح فيلم، اقول لك محل هون. واذا انا صار عندي بجونيه شيء ونزلت لعندك، انت ما رح تقول لي قوم فيلم. اكيد. هول اللي بنشوفهم على التلفزيون، هول كذب. هول بس ليطلعوا على التلفزيون. احنا كلنا بنعرف لبنان وين ما يصير في مشكلة، اذا راح نقل حدا من point A ل point B او من منطقة A لمنطقه B، ما رح حدا رح يشحطه. صارت الحرب ولا صارت الحرب وشفنا كل شيء شو صار. مشكلتنا بلبنان السياسة، السياسة اللي عم بتفرق، هيدا ضد هيدا، ما عليه رح نقولهم قوات ضد عونيه، وعونيه ضد ما بعرف مين، وهيدا ضد حاله، وهيدا ضد ما بعرف مين، وبفوتوا لك اياها بال football وبال basket، بال basket حتى كمان. يعني كلنا نشوف من زمان شو كان، وهذا الشيء كثير. تشب عمره يمكن كان 18 او 17 يعطينا هذا ال comment موجودة. انتبه يعني يمكن هو مش شايفها، يمكن هو سمعها من اهله. ها انتبه، في هو لعيب يعني، عرفت شو قصدي؟ هو كثير قوي وما حس حاله قادر يكون منتمي لل football وراح للفوتسال لانه هيدي العلقانه بمخه، مش لانه هو يمكن هو physique، هو performance wise اكيد فيه يكون درجه اولى، كان عمره يمكن 17، بس بعقله علقان انه انا بدي العب فوتسال مش football لانه واحد اثنين. بس بالنهاية هذا football، ما بغض النظر. بس هو يمكن قال هيك انا يا اهله مخبرينه هيك، ونحن بنعرف كثير كنا من زمان انه اهل ايه ال football للمسيحية وال basket sorry ال football للاسلام وال basket للمسيحية انا ضد هذا الشيء. ويمكن ما بعرف صار معه شيء، خلص اخذها هيدي على عاتقه انه انا ما خلوني فوت لانه صار معي هيك، ويمكن ما بعرف اذا في شيء ثالث. انا بالنسبة لإلي لبنان مثل ما قلت لك مشكلته مش طائفية، مشكلته سياسية، وهن اللي عم بتفرق بين الطوائف. حتى عم نشوف اوقات انقسام بنفس الطائفة، ان كانت شيعة شيعة، سنة سنة، دروز او مسيحي، في انقسام بالكل. ليه؟ من ورا هذا بحب هذا وهذا بحب هذا. اوقات بنفس العائلة، اوقات بنفس العائلة انا كذا مرة حاضر مشكل بنفس العائلة، خيان او اختين او خي واخت، على شيء سياسي. ولا مرة sport فرق. مشكلتك منا ب sport، sport بفرقك بهال90 دقيقة، بيعمل لك مشكلة بهال90 دقيقة، من بعدها قد رح ترجع انت وياه اصحاب؟ لازم. هيدي اساسية. برجع بقول لك كمان شغله انا قلتها باخر episode حكيت عنها، منا الطائف او الطوائف المشكلة، المحسوبيات. يعني اذا انت بتعرف حدا باتحاد اللبناني رح يوصلك وسايط، وسايط بغض النظر كنت مسلم مسيحي سني شيعي، ما لها معنى. okay، نحن الوقت شوي عم بداهمنا، رح اوصل لشغلة معينة ونكفي فيها. رح نحكي عن chapter 3 4، نحكي هيك بلشنا عن لبنان وهيدا، رح نحكي عن chapter 4 نقف فيه شوي ونكفي فيه. لكن نركض بالاسئلة. 23. قد ايه هلا الساعة؟ 23، عندنا شيء 5 دقائق. 5 دقائق، okay. لؤي بدك نقعد نرجع فوق عادي، ما عندي مشكلة. لا انا بعتقد ça va من نخلصها يعني، اذا او حتى اذا هيدا كان فاضي. يلا جو هلا شوي. اول ما تسمع كرة قدم لبنانية شو بتفكر؟ شو بيجي على بالك؟ شيء وبستحب هيدا الشيء انه ما بعرف شيء، ما بتعرف شيء يعني، رضا عنتر وموكا او شو اسمه اونيكا، اونيكا، بستحب هيدا الشيء لانه ما في شيء حببك ما بعرف، ما عم نلاقي شيء حببنا مش ما عم بحببنا. ما في ما في attention عليه، ما في attention قد ال basket. انا هذا الشيء بزعل منه كثير، حكيته مرة مع حدا من ما في مصاري، ما في sponsor، ما في TV قد ما لازم يكون، social media قد ما لازم يكون. basket عم نلاقي كل وين ما ينقلوه. يعني انا بستحي من حالي ما بعرف مين هداف الدوري اللبناني. بعرف انه الانصار ربحوا السنة الماضية، اذا يمكن حتى مش هن ربحوا السنة الماضية، ما بعرف نجمه ما بعتقد انصار. شو اكثر شغله بتزعجك بكره القدم اللبنانية؟ ما في، ما وصلنا للاحتراف، ما وصلنا لكأس العالم ولا مرة. هذا مع انه كان في سنة رح نوصل لها بعتقد 2010 يمكن، بعتقد 2010 كان عندنا game وصلنا وصلنا دائما كانه مستحيل تحترف، ما بيطعم خبز. مزبوط، هذا اكثر شيء بكرهه. صح. كيف بتقيم الاكاديميات الموجودة عندنا بلبنان؟ ليك بس انا كنت صغير كنت لعيب academy. صح. كنت DNA ديف نجد academy، كانوا كم academy، 4 5 كلهم بنفس ال level. هلا اللي عم شوفه يا ال academies كثير تحت يا كثير فوق. يعني في امبراطورية academies عم بيصيروا، BFA واتلتيكو و ASA ويمكن FCB، هول الاربعة اللي مأكد انه بعرفهم. وبعدين بيجي عر اكاديميات مصاري بس كرمال مصاري، ما بعرف ان شاء الله يكونوا عم يعملوا مصاري. يعني انا بتمنى يكونوا عم يعملوا مصاري لانه في كتير competition عالي من الكبار، يعني ما في ولا ملعب بتشوفه مش انه academy اتلتيكو او BFA. يعني انت بتعتقد عم نصنع لعيبة او عم نخرج هواة؟ ما عندي فكرة، انه ماني متابع ال youth level هالقد، بس شايفها monopoly عم بتصير. وبرافو انه بهنيهم انه هي it's business صارت، يعني عرفت قصدي، صارت business ال academies، وبرافو على اللي عم يشتغلوه، it's very يعني professional اللي عم يطلعوه، بس ما بعرف ال level شو عم بيطلع، ما عم متابع. واخر سؤال بسالك اياه بهال part لنقدر نلحق ننقل على part صغير، شو ناقص انت، شو بتحس ناقص بال football، طبعا نقول غير sport، بال football اللبناني شو ناقصه ليصير عنا هل مثل ما بنلاقي باسبانيا، بالبرازيل، بالمانيا، هنلاقي هالشغف؟ I think ال infrastructure هي اللي بتبني الشيء الكبير. يعني من الاتحاد لل مثلا بتشوف بالمغرب، ليه هلا المغرب كثير طالعه؟ المغرب صار لها يمكن 10 او 12 سنة عم تحط مصاري بال football. صح. لا لازم نحط مصاري بال football. مزبوط. بترجع بتجي كل شيء. خي ما بدك نلاقيهم لهالمصريات. okay. كان في عنا part انت وهادي، بس ما بقى بيزبط لحالك. ايه. رح اعمله، بدك تجاوبني بسرعة. ايه. مين بيتأخر أكتر، أنت أو هادي؟ هادي. هادي. مين بيعصب أسرع؟ انا. أنت. أكتر واحد عنيد؟ انا. أكتر واحد بيشتغل؟ لا، حتى هادي عنيد كمان، بس ايه. أكتر واحد بيشتغل؟ انا. أنت. أكتر واحد بيخاف من القصص الجديدة أو أفكار جديدة؟ هادي، وانا هادي اكثر. هادي أكتر. مين أكتر واحد صريف؟ تاتا نشتري هاي وهات لنجيب. أنا. أنت. أكتر واحد بيعتذر؟ بيعتذر؟ إنه إيه بيعتذر. sorry sorry. sorry sorry. ما كثير بنعتذر. مين طبعاً. بياكل أكتر، أنت أو هادي؟ هادي بياكل بسرعة كمان. مين بيتوتر أكتر؟ يمكن انا. مين عنده ايجو اكثر؟ صعبة هيدي. مين لو ما كان في BSC بتلاقيه عايش برا؟ يمكن انا، لانه اضطريت. ايه. مين اذا خسر game بضل زعلان على يومين ثلاثة؟ هادي اكيد، ما بينام. ما مين اذا ربح بطولة بيحكي عنها على سنة كاملة؟ بتصور انا، بس كمان هادي. كمان هادي. مين بيقنع الناس اكثر؟ مين عنده influence على الناس؟ انت؟ مين اذا قلت له عندي فكرة بيقول لا قبل ما يسمعها؟ امرار انا. مين بيجاوب على الواتساب بعد 8 ساعات؟ هادي. مين اذا صار خلاف اول واحد بيرجع وبيعتذر؟ بحب اقول انا انه انا هيك بالعادة هيك شخصيتي. okay. okay. واسئلة عن ال football كمان ما رح لحق نعمل شوي ال cross ball وهيدول، بنعملهم لحلقة تانية، مش مشكلة. رونالدو او ميسي؟ رونالدو. برشا او ريال؟ ريال. برازيل او ارجنتين؟ برازيل. World Cup او Champions League؟ Champions League. مورينيو او جوارديولا؟ مورينيو. فينيسيوس او يامال؟ يامال. يامال عن جد؟ wow. مبابي او هالاند؟ مبابي. ليغا او Premier League؟ Premier League. assist او goal؟ Goal. Away او home؟ Home. يعني بتفضل تلعب على ارضك انه ما تلعب على ال away؟ ايه. ليه؟ انا بحب كثير العب على away. انا بحب البيت. بحب كثير العب away. Feels like home، ما في احلى منه. Challenging كثير ايه. بالنسبة لي. ايه، انه حلو اللعب ايه. بال home، بس انا ايه home. انا وين عم بلعب هلا؟ Away. انت away. Away. بس اسمع كلمة home دغري بنبسط. ايه اكيد. يعني حتى انا بفكر ببيتي. على فكرة انا ما عم بلعب away، هذا بيتي الثاني. ايه انا بعتبره يعني، بس عم نمزح. ايه. Away from home. ايه. Away from من البيت، من ال physical home. لؤي، شو الرسالة اللي بتحب توصلها لأي شاب عنده فكرة مشروع مثل مشروعك؟ يمكن ما ضروري يكون football، بس مشروع هيك unique. اهم شيء اعمل اللي بتحبه. مو اللي بتحبه، وما تخاف. يعني if your hobby عم تجرب تطلع منه مصاري، شيء بتحبه جرب اشتغل فيه. Okay. و كلمة أخيرة لمتابعي Offside يا ريس. ما تكون بال offside. بس لا عن جد، تابع، اعمل الاشياء اللي بتحب تعملها، مع انه ممكن يكون شيء صعب. بس انا تعلمتها هلا هيدي السنة ونص اللي قطعت، انه بس تكون عم تعمل شيء بتحبه ما بتحس حالك عم تشتغل. صح. ولا نهار. كيف بتتعب، انا مستوي، بس بتنبسط، بس مبسوط، عم اشتغل، عم بعمل شيء بحبه كل الوقت. ومع انه okay تعبان هلكان، رقبتي بتوجعني، اجري بتوجعني، يعني ما عم ما عندي وقت فكر امرار بكون بتنسى. بس بنفس الوقت بقول انه ما عندي شغل، يعني امرار بقول انه امتى عندي شغل، بس بنفس الوقت كل النهار عم اشتغل. So follow your dream, follow your what you like، يعني okay. Do things you like all the time.